السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم بعد ما غابت ال chambre ميلكا، اليوم اثاث ثقة خمت فيه المشاهدين تاعها les commentaires وعاود جبنا لكم ميلكا. دوك نروحوا نشرحوا لكم la garde-robe تاعها و les lits وعطونا رايكم، ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن. خوتي خواتاتي يضربوا لمحه على هذه ميكا اللي خرجت قوه، الله يبارك، la finition ما نحكي لكمش، ودوك نشرحها لكم وعطونا رايكم. خوتي خواتاتي دوك نشرح لكم هذه الميكا اللي خرجت simple bon حاجة الله يبارك. دوك نبداوكم ب la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40، درنا فيها ثلاث بيبان مزلقه، حاجة من نوع الرفيع عليكم خاوتنا، toujours رايه تركيه، درنا لها شكل بيغاز من تحت مرفوده على الارض. la finition خاوتنا تشوف ال montant ولا تشوف ال bas ولا في le haut، خدمة وحده. نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5، ترفد خيرك. يلا خاوتنا la finition عند اثاث ثقة ماشي غير برا، خاوتنا زيدوا ضربوا معنا نظره لداخل وعطونا رايكم. حاجة الله يبارك خاوتنا، حنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا للمحل وتشوفوا بعين الاعتبار وتعطونا رايكم. خاوتنا نزيدو نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها ثاني الله يبارك، درنا هنا فيها طاجيره بال chromé خاوتنا، هاي ليكم. هنا تجي tringle، هنا كاع plein، حاجة الله يبارك خاوتنا. ال côté تاعها toujours ب 60 على جال les costumes les tailleurs باش ما تكرفش، و finition الله يبارك خاوتنا. نزيدو نروحو لباب troisième، باب troisième كذا ومثلي خاوتنا، درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères دايما نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5، تنفذ خيرك. يلا la finition خاوتنا شوفوا على المباشر la garde-robe تاعها كيما خرجت، قوة الله يبارك، finition مكموله، ال finage تاع الاعتبار خاوتنا. شوفوا حاجة من نوع رفيع. خوتي خواتاتي بعد ما شفتوا l'armoire تاعها دوك نشرح لكم les lits تاعها وعطونا رايكم. خوتنا بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا les lits تاعها، les lits تاعها اللي خرج شباب بزاف خاوتنا. درنا له capitonnage هنا anti-tache، زدنا له قفله بال doré، هاي لكم خاوتنا. le cadrement تاعها كاع bois hêtre، finition خاوتنا واش تشوف في la garde-robe ولا تشوف في la coiffeuse ولا des tables de nuit، خدمة واحدة. خاوتنا البوك تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، خاوتنا petit dossier تاعها درنا simple bon، ثاني finition مكموله الله يبارك. و toujours كيما تشوف في la garde-robe تشوف في les lits، درنا pied gazelle مرفوده على الارض للتسياق خاوتنا، هاي ليكم. les tables de nuit تاعها كذا ومثليه، هاي ليكم خاوتنا. toujours خدمنا لهم على حساب les lits ولا la garde-robe، ثانيك عالية على الارض للتسياق، finition خاوتنا هاي ليكم تشوفوا على المباشر، خدمة الله يبارك. درنا فيها deux tiroirs، toujours رايه تركيه، ثانيك finition وتشوف من برا تشوف من الداخل. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir، حاجة الله يبارك. خاوتنا نزيد نشرح لكم البوك تاعها، البوك تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، وكي نحسبو من table de nuit لل table de nuit يخرج لك 2 متر 70، 2 متر و60. خاوتي خواتاتي بعد ما شفتو la garde-robe وشفتو les lits نروحو la coiffeuse تاعها اللي خرجت simple bon، حاجة من نوع رفيع. خاوتنا بعد ما شفتو البوك تاعها و la garde-robe نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها خدمناها style كومودا كاع bois hêtre les encadrements، ها ليكم خاوتنا. و finition خاوتنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن كيما ورينا لكم la garde-robe ولا ورينا لكم les lits ولا la coiffeuse، خدمة واحدة. la coiffeuse تاعها اللي درنا فيها 3 tiroirs، 3 tiroirs ها ليكم خاوتنا، و toujours غاية تركيه، حاجة الله يبارك، finition وتشوف من برا تشوف من الداخل. درنا لها. Trois tiroirs خاوتنا، هاو الزوج الله يبارك. Troisième كذا ومثليه، خدمة وحده. هنا درنا لها قاعة زجاجيه تتلاصق مع les tables de nuit. Le cadrement كاع bois hêtre، finition الله يبارك. اللي خرجت هذه ميلكا خاوتي، ان شاء الله انتو عندنا للمحل وتشوفوا هذه ميلكا اللي خرجت قوه، الله يبارك. خاوتي خواتاتي، بعد ما شفتوا هذه ميلكا اللي خرجت قوه، الله يبارك، خرجت من نوع رفيع، simple et bon. واش نقول لكم خاوتي؟ ان شاء الله تكون نالت الاعجاب خاوتنا، والسعر تاعها ما يتبدلش، اثاث ثقة دائما تتبع المشاهدين تاعها. درنا لكم السعر ب 16 و 800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا، واش نقول لكم؟ نزيدو ن proposer لكم le parc. Le parc يبقى toujours promotion. Le parc هذا au lieu تاليتشي 6 مليون، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك. فيه sommier coffré، matelas détente، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع الريش. Au lieu لي تشي 6 ملايين، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك. خوتي، ان شاء الله هذه ال chambre تكون نالت الاعجاب، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. واش نقول لكم بعد الكلام؟ سلام.